كاينه الشتا بالليل وما درتيش الميكا يعني السجنه، يعني ديك الشتا غدوز كاع ديروها، يعني السجنه وقت الشتا. السلام عليكم الدراري. اخوان، كما كتشوفوا راني عند الحميمات، يعني كاينين دراري سولوني يعني ملي يبنيو السجنه كيفاش يديروا يعني السجنه وقت الشتاء. المهم الاخوان، هذه يعني جات الفرصة يعني حتى بين يدينا كيف كنقولوا اخوان. دابا كاينه الشتاء، قربي قربي. ها انتم الدراري كما كتشوفوا راه كاينه الشتاء، راه كتصب دابا، ودرنا الميكا يعني للسجنه، يعني بالنسبة يعني النص يعني فين كاين ال grillage درنا ليه الميكا، يعني باش الماء ما يدخلش لينا للداخل يعني وسط الحميمات، وباش الحمام ما يتكرفش، ويعني وهذا الشيء يعني باش ما يجيبش لينا الامراض الاخوان. الى كاينه الشتا بالليل وما درتيش الميكا يعني السجنه، يعني ديك الشتا غدوز كامل على الحميمات، ويمكن يعني غدا يعني تلقى الحميمات ديالك مرض يعني بديك التشخيره ولا يعني يضربوهم البرد. داكشي علاش الاخوان راه ضروري الميكا ديروها يعني السجنه وقت الشتا. يعني بحال هكا الدراري كما كتشوفوا راه درنا الميكا يعني النص يعني فين كاين ال grillage، يعني راه ضروري الا بغيتي يعني الحمام ديالك يعني ما يكونش يعني عفوا يعني ما يكونش مريض. هما الاخوان كما كتشوفوا الله الشتا كتكون يعني غتكون يعني وقيله غتبات يعني هاد الليل. داكشي علاش درنا الاحتياط ديالنا ودرنا الميكا. والمهم الحميمات راه دخلوا لداخل، يعني غير نص ال grillage، داك نص ال grillage درنا ليه الميكا. المهم الدراري هادشي اللي كاين. ها كيفاش ديروا الحميمات يعني بالنسبة للاخوان اللي عندهم السجنه بحال هكا، يعني ماشي يعني يكون يعني الدراري اللي عندهم يعني السجنه يعني مغطيه كاملة والحيط يعني بنيتو الحيط بحال هكا وبحال هكا، وهذا النص يعني درتو ليه يعني ال grillage يعني عادي، يمكن غير تجيب اولا جيب نيت شي ميكا وديرها ليه. الاخوان راه ضروري هاد الايامات كاين البرد اللي خاص دير يعني تبقى دير شي حاجة للحميمات ديالك الا ما بغيتوش يعني كيمرضوا. المهم الدري هذا هو la vidéo ديالنا، جات الفرصة قلنا يعني نصوروا لكم فيديو ونوريكم يعني كيفاش ديروا السجنه ديالكم يعني في وقت البرد ولا في وقت الشتاء. المهم الدراري هادشي اللي كاين في هاد la vidéo، نشوفكم في شي فيديو اخر. تحياتي.